مرحبا، ألف تحية للأحرار، ألف تحية للشرفاء. الأراكوز سمير متين اسماء أبو عنو، أبو عدنان، أنا بقول له أبو عنو بدلعه. طلع الدكتور ماهر شرف الدين المحترم، حكى معك 4 جمل بكل احترام، بكل تقنية، وانت يعني من فيديو واحد، أول فيديو فتحت عليه بس صار لك 3 أيام، صبح ظهر مساء، يعني ما بقى تسكت. يعني بعد يا أراكوز المحترم يحترم، تعلم الفوز، بدك إعادة تأهيل، تعلم الفوز أسماء أعضاء الكونغرس الأمريكي، وتعلم أحكي، وتعلم أني تكون سوري. أنا بشك أنك سوري يعني. المهم ليس سوريا وحدة ما بتتقسم أبدا. سوريا 14 محافظة، 14 محافظة، لا للتقسيم. تقول لي شرق الفرات، غرب الفرات، أنا ما بعرف. راح مليونين شهيد وتم 20 سنة تانية بس، لكن سوريا ما بتتقسم. بس هي يعني بإذن الله انتهت، يعني بلشت يعني هلا بغزة وبدها تمر على المنطقة كلياتها. يا أراكوز ارجع لسوريتك واحترم حالك واحترم الآخرين حتى الناس تحترمك. ألف تحية. وهذا آخر فيديو مثل ما قال الدكتور ماهر شرف الدين، هذا آخر فيديو أنا بسجله عنك، لأني فعلا لازم الإنسان ما يعطيك أهمية، لأن سوريا أغلى منك وأغلى من كل واحد انفصالي. وحزب اللواء اللي انتو عم تدعموا حزب اللواء، حزب اللواء سقطت أوراقه بالسويداء، سقطت أوراقه. وسماحة الشيخ حكمة الهجري الله يحفظه إن شاء الله ضابط الأمور. ألف تحية للأحرار، ألف تحية للشرفاء.